اخوياكم انتم نبغى من اخويانا اول شيء عقب من اخوياكم شوف الفرس الزرقاء ايش طلع عليك خلا من اخوياكم خلا من اخوياكم خلا متسابقين يلا يا شباب لبيه قم اركب ايش ما في بعزه قم قم اركب قم اركب وش رد بس ما في ركوب برا لا لا فش انت السجاد خير هنا ما لها مجال يلا يلا ابو مشاري خليك معهم بس عطهم يلا قول لهم هذه ولا هذه الصبر منطوره ما بيسيسي ما بيسيسي عطني عطني لبيه ترك اطقه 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 وش اسوي ما شاء الله ان شاء الله ها مشكله ما اعرف مشكله طيب ها هذا اللي بقول الله والله والله تعال تعال عليه ما عليك زين زعلان؟ ليه زعلان؟ صدق تعال تعال والله شوف جيب جيب قيصر جيب جيب يلا عبد الرحمن على قولته بدون هي بس حاجة تخصيص بس وش تقول لي؟ شيء غير صدري يعني بدون سد والاثنين بس يعني خذ الفرس فرسان خذ الفرس هذا سرجة وعزام يطلعون بالقرعة وعزام لبيه لا لا يا رجل ها طيب خيار بعض الناس يحسبون أسلم الراس مال وعلفكم راس مال والمداغيش ممشى عمثالة يوم تصهر تزهز عشام خات الجبال مثل ما يرجف الرعاد بخياله مثل ما يرجف الرعاد بخياله والمعارك راحت يمين وشمال كنا بنت شيخ انت مخي رجاله يوم تنثر شعرها بين خوف ودلال تشلع قلوب خلق الله وعزالها تشلع قلوب خلق الله وعزالها يا اهل الخيل يا ربعي سحول الرجال في طلبكم نسخر بالدرج زاله ناتلي بالمشاعر فوق روس الطوال لين يكسب رضا الجمهور من قاله لين يكسب رضا الجمهور من قاله ويوم عقرب شليل الذيل زاد الجمال مثل نافورة جنا على جاله والقطة العريضة والمناخر جلال يوم تفضح بعد مشاش خياله يوم تفضح بعد مشاش خياله تقل مدهونة بسيت وزيت سال والشرايين بانت من تجوالها عينها واسعة فيها بحور الخيال تتعب العاشقين وتكسر أمالها تتعب العاشقين وتكسر أمالها يا ربعي لا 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 لأنك تشوف ولد وخد الله يقلعك الحصان بطيح لا يا ولد يعني بنت عشي ولا كده ها من غرها بطيح والله بطيح والنشامة تشاركها مع عيالها هي ركوب النشامة يوم مسعود تعال انا طيح تعال فتنة جعل فال الله ولا فالة فتنة جعل فال الله ولا فالة تعال تعال يومها لا تنقل والوغى والقتال دونها مزنة ما يكذب خياله يوم صفيات مشاربها وعد بنزلة لغمد السيف والعزة على حاله لا والله مركب هذا حصان لا والله مركب والله انا ما انصح تركبوا من والله اللي مركب الحق اللي ورا الخيل صح انا اركب انا ممتلك هب هذا خاي يدور امشي الله يا صعوبة وزن تعالي والله لا يروح يدور تعال ما في انتبه يا عبد الرحمن انتبه لا تقتل روحك على شيء ما يسمى كم من غير شوي شوي ايش ومع العقر يوم قلنا ياها صفق وحيالة يوم قلنا ياها صفق وحيالة يا هل الخيل ربي خصكم بالكامل
الكمال هيبت من قناها لبس سرباله يا هلا الخيل ربي خصكم بالكمال هيبت من قناها لبس سرباله يا هلا الخيل يا ربعي صفوا للرجال طلبكم نسخر نهدر جساله نعتلي شو رايح؟ نعتلي بالمشاعر فوق راس الطوال ليني يكسى نهض الجمهور بعيد هاي ليني يكسى الجمهور السبب راس مال وعرفكم راس مال والمداغيش ممشاها مع امثالها يوم تسهر تسعس شامخة الجبال مثل هذا جاي منطلق لا عاد بخياله مثل ما يرجف الرعاد بخياله والمعارف ليها راحت يمين وشمال كنا بنت شيخ تنخي رجاله يوم تنثر شعره بين خوف ودلال تشلع قروب عاص عاصي تشلع قروب خلق الله وعزاله لا تهيب الله على طول انا نازل لا ما تعرف الموسم والقطات العريضة والمناخ الجنه يوم القاعد بعد بشاش خياله يوم تبقى جابر عربيه تقل مدهونة بزيت وزيت سهل والشرايين هاشم الخيل شوف كيف بنت جواله عينها الخيال على مداها مناخ كل يوم جابر العربيه اسال اسال العاشقين وتكسر امال هنا مخرج هنا مخرج ما تشاركها مع عياله هي ركوب النشامة يوم شهب الليل فتنة جعل فال الله ولا فالة فتنة جعل فال الله ولا فالة يومها لا تنقل والوغى والقتال دونها مزنة ما يكذب خياله يوم صفيات مشاربها وعذب انزلال اغمد السيف والعزة على حاله اغمد السيف والعزة على حاله يا هلا الخيل يا ربعي سحول الرجال في طلبكم نسخر ندر جساله نعتلي بالمشاعر فوق روس الطوال ليني يكسب رضا الجمهور من قاله ليني يكسب رضا الجمهور من قاله في ميادي للعز الخيل ولا الجمال اهلها تبغي القمة وتسعالة كم من غترة طشت وما العقل يوم قلنا يا صفق وحيالها يوم قلنا صفق وحيالها يا هلا الخيل ربي خصكم بالكمال هيبة من قناها لبس سربالها يا هلا الخيل ربي خصكم بالكمال هيبة من قناها لبس سربالها يا هلا الخيل يا ربعي صفوا للرجال في طلبكم نسخر نهدر جزالة نعتلي بالمشاعر فوق روس الطوال ليني يكسب رضا الجمهور من قاله ليني يكسب رضا الجمهور من قاله هات جنينه على الفرنسيين جنينه
وش سوى؟ الله يحييك. زلقت. خذ خذ الرجال. منهم؟ الارض منطوره. لا تزلق يا عبد الرحمن. اي خذ ترك. خذ.